السلام عليكم شباب، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد بخصوص لا ديريفي. غادي نحاولوا نشوفوا لا بارتي 1 في هذا الدرس الموجه لتلاميذ السنة الثانية بكالوريا علوم تجريبية. إذا بالنسبة لا ديريفابيليتي في واحد البوان أ اللي تيسولونا حول قابلية الاشتقاق في واحد النقطة أ. إذا أول حاجة تنحسبوا الليميت اف لإكس moins f de a sur x moins a. Premier cas, يخرج لنا un nombre. هذا لو نومبر ولا هذا العدد اللي يخرج لنا نقدروا نسميوه L، نقدروا نسميوه M، أو نقدروا نسميوه مثلا f prime de a. ألوغ في هذه الحالة ملي غتخرج لنا لا ليميت ديال f de x moins f de a على x moins a إيكال واحد لو نومبر، تنقولوا بأن f قابلة للاشتقاق في a بالفرنسية f est dérivable en a. بالنسبة للانتربريتاسيون غرافيك اللي هي التأويل الهندسي تنقولوا المنحنى يقبل مماسا في النقطة ذات الإحداثية M ذات الإحداثية A F de A معادلته. نعاودها بالفرنسية C de F admet une tangente في le point M de coordonnées A F de A d'équation. L'équation تتكون هي Y égale F' de A fois X moins A plus F de A. ديك F' de A هي داك لو نومبر اللي يكون خرج ليا في لا ليميت اللي حسبنا في الأول. توجور في الديريفابيليتي في ان بوان أ في قابلية الاشتقاق إذا تنحسبو أولا دوزيام كا نقدر نحسب ليميت اف لإكس موان اف دو أ على إكس موان أ وتخرج ليا لانفيني. في هاد الحالة تنقول اف غير قابلة للاشتقاق في أ بالفرنسية اف نون ديريفابل أون أ. كاينة واحد لانتربريتاسيون غرافيك بالنسبة نقدر نقراها بالفرنسية هي سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال. بيان سور هنا شحال من واحد يسول على اون دومي طونجونت وممكن نتعمقوا فيما بعد حول هاد لا دومي طونجونت فيرتيكال واش ديريجي فيغ لو هو ولا فيغ لو با، نقدروا نتعمقوا فيها من بعد. بالعربية المنحنى يقبل نصف مماس على يمين ولا على يسار ديك النقطة، نصف مماس عمودي. طبعا كلمة يمين ولا يسار غتكون مني نكونو ديجا تنحسبو الديريفابيليتي واش درنا x طون فيغ a بلس ولا a موان. إذا اكزومبل عندنا واحد لا فونكسيون f دي x ديفيني بار x بلس راسين دو x بلس 1. طلبوا لينا لا ديريفابيليتي في البوان 2 وفي نفس الوقت لانتربريتاسيون غرافيك. الوغ بروميير étape هي نحسبو f de a اللي هي f de 2 اللي هي 2 plus racine de 3. Puis après on va calculer limite x tend vers 2 ديال f de x moins f de 2 sur x moins 2. هنا كنت ديما تنقولوا بأن ملي تكون عندنا في النيميراتور اللي هو البسط بزاف ديال لي تيرم وحنا عارفين بأن غادي نستعملو في وقت من الأوقات لا فالور كونجوغي هي مرافق، تنحاولوا ما أمكن نفرقوا بذكاء. هنا تيبان ليا بأن x moins 2 sur x moins 2 ممكن تفيدني ومن بعد نفرق الكسور وبقى ليا كسر في راسين دو x بلس 1 مو راسين دو 3 sur x moins 2. هذا اللي يتخدم بالمرافقة ولا لا فالور كونجوغي. خدمنا اختزلنا ب x moins 2 بي ابخي عوضنا. نعرفوا بأن العملية فيها ديما simplifier factoriser réduire remplacer. لقينا ان نومبر اللي هو 1 plus 1 sur 2 racine de 3 اللي هو تنتمي ل R. c'est un nombre fini. donc كنقول f est dérivable en 2. f قابل للاشتقاق في 2. وبالنسبة للانتربريتاسيون غرافيك كنقولوا c de f admet une tangente في البوان m de coordonnées جوج f de جوج d'équation y égale. لاحظوا بأن y égale h 1 plus 1 sur 2 racine de 3 منين جبناها هي النتيجة اللي كانت خرجت لنا في لا ليميت فوا x تبقى ديما مجهولة ناقص a اللي هي ناقص جوج زائد f de a يعني f de جوج اللي كنا حسبناها اوبارافون في البداية. إذا c de f يقبل مماسا معادلته. هذه هي المعادلة قدامكم. شفنا تما الديريفابيليتي في واحد البوان قابلية للاشتقاق في نقطة. الان ملي تنتكلموا على الديريفابيليتي في واحد المجال هنايا تنقدروا نرجعوا بحال كما كنتو تعاملتوا معها في الكونتينيتي في واحد المجال واحد الانترفال، لاننا خصنا نعرفوا بان لي فونكسيون اوزيال راه ديما ديريفابل في توت انترفال اوفير
ضمن المجال تاع inclus dans le domaine de définition. أي مجال مفتوح ضمن مجال التعريف. هنا انتباه بالخصوص طبعا تيبقى داكشي ديال الحدودية الغاسيونيل اللي هي الجذرية والبولينوم اللي هي حدودية وتريغونوميتريك ما عندناش مشكل زعما بارتيكوليي صوف الانتباه بالخصوص للغاسين مي تتكون عندنا غاسين دو او تتكون ديك الساعة لا كونديسيون ديال الديريفابيليتي هو داكشي اللي وسط او يكون supérieur strictement à 0 ماشي بحال الدومين ديفينيسيون تتكون عندنا u supérieur ou égal à 0 ولكن في الديريفابيليتي الشرط خاص يكون داكشي اللي وسط لا راسين يكون supérieur strictement à 0. La partie الاخرى هي الطابلو ديال les fonctions dérivées ce sont des règles à prendre par cœur ما عنديش لاش نرجع لكم اليوم فقط ممكن اي واحد موجودين في الدعائم وايضا ممكن دير سكرين ديال هاد ليكرون وتحفظهم دونك للحفظ باركور. اذا الجديد في حقيقه الامر في هاد لابارتي ديال لا فونكسيون ديريفي هو المساله ديال الديريفي ديال الفونكسيون ريسيبروك. بيان سور كاين دي كونديسيون مثلا ان اف تكون بيان سور ادمي اون فونكسيون ريسيبروك تقبل داله عكسيه وفي نفس الوقت خاص اف بريم ما تكونش تتنعدم ان ne doit pas s'annuler. بوركوا لحقاش لا فورمول تقول لنا اف بريم اف موان 1 بريم ديال اكس راه هي 1 سور اف بريم دو اف موان 1 دو اكس. داكشي علاش تنقولوا اف بريم ne doit jamais s'annuler حيت كاينه في الدينوميناتور. اذا اجي نديرو واحد ليكزامبل. هنا طلبوا لينا جي موان 1 بريم ديال 4 وعطاونا جي دو اكس التعبير ديالها عطاونا لانترفال اي اللي حنا خدامين فيه. هنا كاين 3 زيتاب اللي خاصنا نحترموهم على العموم. ايتاب 1 هي نحدو بعدا جي موان 1 دو 4. ايتاب 2 نمشيو نحسبو جي بريم دو اكس. ايتاب 3 نديرو لابليكاسيون ديال لا ريغل اللي عطينا وهي اللي غتكون جي موان 1 بريم دو 4 est égal à 1 sur جي بريم ديال جي موان 1 دو 4. إذا على بركة الله جي موان 1 بريم ديال 4 عندنا جي دو إكس هي إكس كاري موان إكس بلس 2 avec l'intervalle هو 1 بلس انفيني première étape. On pose جي موان 1 دو 4 égal à إكس يعني تتكون جي دو إكس égal à 4. كاين هنا دو ميثود وبيان نحلو المعادلة وبيان الأحسن هو نشوفو لا غومارك سيتادير نحاولو نشوفو بالشوفة ديالنا واش كاين شي ان نومبر ابارتونون ا إي تنتمي لإي بحيث الصورة ديالو هي ديك الكاتر. هنا لاحظنا بأن كاين العدد اللي هو جوج. Donc, il suffit de dire, donc, puisque g ديال جوج égale à 4, donc g moins 1 ديال 4 égale à 2. Étape 2, on calcule g' de x عادية اللي هي 2x moins 1. Et puis après, étape 3, on applique la règle g moins 1 prime de 4 هي 1 على g' ديال g moins 1 de 4. وهنا تلاحظوا بأننا نعوضوا لداخل اللي هي g moins 1 de 4 غتولي لنا 1 على g' de 2. ومن بعد نغومبلاسيو جوج في جي بريم دو إكس لتحت تتولي 1 على جوج فوا جوج موان 1 لا تعطينا 1 على 3. هذا ما كان بالنسبة لحصة اليوم. لا بروشين سيونس إن شاء الله نحاولو نتعمقو فيها أكثر في هذا الدرس ديال الديريفي ولا تيب دو فاكسيون دو مانيير جينيرال. بالتوفيق ونتمنى لكم حظ سعيد.